هذا هو الخليفة أبو علي بوتين. إن كان في ظاهر التسمية كم كبير من التندر وسخرية غمز إليها مطلقوها، إلا أن في طيات هذا الوصف ما قد يلخص نظرة المسلمين الجديدة نحو روسيا. فها هو الرئيس الروسي فلاديمير بوتين يفاجئ الجميع في توقيت لافت ويأمر بإلغاء مرسوم سابق أصدره قبل أعوام يمنع نشر واستنساخ كتاب صحيح البخاري في روسيا، وهو الكتاب ذاته الذي بات محل جدل بين المسلمين أنفسهم. الأمر عند الرئيس الروسي لم يتوقف عند رفع الحظر عن الكتاب، بل تعداه إلى ما هو أكبر عبر التعهد بتوزيع صحيح البخاري بالترجمة الصحيحة، إضافة إلى توزيعه مجانا على كل راغب ولوجه الله. ورغم الانقسام حول دوافع بوتين والتساؤلات حول كيفية تنقيحه وماذا يعني بالترجمة الصحيحة، إلا أن حقيقة واحدة يبدو أنه لا يمكن تجاهلها، بأن سيد الكرملين اقترب من طي صفحة هزيمة دولة السوفيات من بوابة الجهاديين المتشددين في أفغانستان، وأنهى عداء إيديولوجيا لطالما استحكم قبلا بين روسيا الشيوعية الملحدة والإسلام والمسلمين في كل مكان، خاصة وأن خطوة رئيس روسيا تجاه صحيح البخاري تأتي في توقيت حساس يشهد استمرار الحرب الروسية الأوكرانية التي يشترك بها فرقتان من المسلمين، أحدهما يحارب مع روسيا على رأسها قوات الشيشان التي يتزعمها حليف بوتين المخلص رمضان قاديروف، والأخرى تحارب لجانب القوات الأوكرانية بحكم العداء مع بوتين وقاديروف ذاته. فما هو الهدف الحقيقي من رفع بوتين الحظر عن صحيح البخاري؟ بينما تتحضر أوروبا لشتاء قارس وتتظاهر بعض الشعوب فيها ضد الغلاء ونقص الطاقة والغذاء، يبدو أن بوتين لم يكتفي بخطب ود الأوروبيين ودعوتهم للجوء إلى بلده حيث الدفء ورغد العيش بحسب إعلانات روسية، بل تعدى الأمر هذا ليتقرب بوتين من كل شعوب الأرض عبر اللعب على كل وتر حساس يعلم أنه يستقطبهم من خلاله، ولزيادة ثقة المسلمين به ومكافأة من قاتل منهم لجانبه أو اصطف معه واجتذاب من عاداه وحتى الذين حاربوا ضد جيشه، قرر أن يضيع بوتين ورقة جديدة على خصومه عبر التأكيد على انفتاح روسيا ورغبتها في تحقيق السلام بين الأديان في وقت تناصب أوروبا في بعض قوانينها المسلمين العداء عبر التضييق عليهم في عباداتهم وتغذية الإسلاموفوبيا لدى الأوروبيين، وحتى التمييز ضد المسلمين ببعض بقاع أوروبا خاصة بما يخص لبس الحجاب، إضافة لاعتبار ما يمس مقدساتهم حرية تعبير. ورغم أن بوتين لطالما دعم قضايا عدم المساس بمقدسات المسلمين، لكنه اليوم تجاوز كل المتوقع بعد أن أوكل مهمة ترجمة كتاب صحيح البخاري إلى حليفه القوي الرئيس رمضان قاديروف، الذي أعلن بأن الترجمة الصحيحة سيتم توزيعها تحت إشرافه على الجميع وبالمجان. وفي وقت يرى البعض أن قاديروف هو شخصيا من نصح بوتين برفع الحظر عن صحيح البخاري بعد أن أدرجته وزارة العدل الروسية في عام 2014 في قائمة المواد المتطرفة، يبدو أن بوتين لم يكن بحاجة للكثير من الإلحاح ليتخذ هذا القرار حيال كتاب شهد مؤخرا انقسامات كبيرة حوله بين المسلمين أنفسهم، ما حدا بمحللين اعتبار قرار بوتين سياسيا بامتياز، وهدفه حشد مليار مسلم خلفه بإعلانه اليوم رفع الحظر عن صحيح البخاري، وقبلها تأكيده أكثر من مرة تأييد حقوق المسلمين وأداء عباداتهم، إضافة لرفض المثلية واعتبارها شذوذا تروج لها أمريكا. بينما اعتبر كثير من نشطاء مواقع التواصل قرار الرئيس الروسي بادرة طيبة، ووصل الأمر ببعضهم لوصفه بالخليفة أبو علي بوتين تحببا وربما تندرا، فيما ظهر صوت ثالث يدعو لعدم التركيز على نوايا بوتين
بل إلى ضرورة استغلال الدول العربية والإسلامية ما يحدث في أوروبا وروسيا، وتحقيق مكاسب للعرب والمسلمين في وقت يبتغي الجميع رضاهم. بينما لم يخلو الأمر من وجود من ذهب إلى أبعد من كل هذا بالتخويف من نية بوتين بعد إعلانه عزمه نشر الترجمة الصحيحة، ما قد يؤدي بحسب هؤلاء المتخوفين من تضمن ترجمة صحيح البخاري الحذف والتنقيح لبعض الأحاديث، وبالتالي تفريغ الكتاب من مضامينه. وأنت ما رأيك بقرار بوتين حيال صحيح البخاري؟